السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور، ومن خلال هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش نبريباريو لو تراساج ديال هاد لو بيرو اترافير لي زوتي ديال الإليستراتور، وكم سا غادي نتعرفوا على لي زوتي ديال الإليستراتور من خلال هاد لو موديل دو بيرو. هذا اللي تراسي افيك لوجيسيال ديال الإليستراتور en format 2D. D'accord. Donc غادي نتوكلوا على الله ونفتحوا اللوجيسيال ديال الإليستراتور. الوغ فوالا ملي تنفتحوا اللوجيسيال ديال الإليستراتور تعطينا هاد الانترفاس، هاد الواجهه هادي. دونك بويسكو حنا غادي نديرو نوفو بلان دو ترافاي، دونك غادي نديرو نوفو فيشي، اون فا كليكي سور كريي. وهنا بويسكو اون ترافاي سور لو مود امبرسيون غادي نمشيو نكليكيو على امبرسيون عندي هنايا، وهنايا عندي دي ميزور بريديفيني. دونك حنا باغ اكزومبل غادي نخدمو على لاطاي ديال A3، غنكليكيو على هاد A3 اللي عندي هنايا. دونك هنايا غادي نسميوها افيش بيرو، افيش بيرو. دونك بويسكو قلنا لاطاي A3 غادي ننزلوها فورما بيزاج اون سنتيمتر. دونك غتعطيني 42 سنتيمتر دو لارجور على 29.7 سنتيمتر دو هوتور. Et بالنسبة لو فون بيردو غنديرو 0.3 سنتيمتر من لو لو با اي غوش اي دروات. بالنسبة لي زوبسيون افونسي بويسكو هذا غيمشي لامبرسيون غنخدمو افيك لو مود سيمجين افيك لا ريزوليسيون اللي هي ليفي دو بيكسيليزاسيون 300 بيكسل بار بوس، و تنكليكيو على كريي. Donc on va CTRL moins pour dézoomer, la barre d'espace pour déplacer mon plan de travail. Donc كيف تنعرفوا بان هذه اللي عندي من هذا الكوتي سي لا بار دي زوتي، وهادو اللي عندي هنايا سي لا بار دي منو. داكور. جو في ان بيتي رابيل بالنسبه للاسباس دو ترافاي ديال لوجيسيال ديال الستراتور. دونك وهنايا سي لا بار دو كونترول او بيان لا بار دي زوبسيون، وهنايا عندي لي باليت. داكور. الوغ اللي غادي يفتح باغ اكزومبل اللوجيسيال بور لا بروميير فوا باغ اكزومبل تيمشي تلقى لي زانديسبونسابل. هذا هي الانترفاس اللي تفتح لي اللوجيسيال بور لا بروميير فوا. الوغ لاحظتوا بان لي باليت قلال و لي زوتي تا هما قلال عندي هنايا. دونك انا دو بريفيرابل نخدمو سور لي زانديسبونسابل كلاسيك. تنكليك على لي زانديسبونسابل كلاسيك، وهنايا غنمشي ندير امبورتي هذيك ليماج. وكيف قلت لكم قبيله بان هاد لا بار دو كونترول الي اون ريلاسيون مع لا بار دي زوتي. دونك شاك اوتي تنكليكي عليه تعطيني لي زوبسيون ديالو في هاد لا بار دو كونترول. اوكي. دونك غنديرو فيشي امبورتي. فوالا لو فيشي ديالنا هو هذا امبورتي. فوالا وتعطيني لو فيشي ديالي نطلقو كوم سا. لاحظتوا بان لاطاي ديال هاد ليماج ديالنا الي دو بيتيت طاي، وحنا نحاولوا نكبروها بالفورما A3 اون كليكون سور شيفت باش كوم سا لاغرونديسمون يحاول يكون دون مانيير بروبورسيونيل. دابا انا نكليك على شيفت باش يعطينا لاغرونديسمون ديال ليماج دون مانيير بروبورسيونيل كوم سا باش ليماج ما ديفورماش ليا. داكور. دونك اي ابري on va ajuster le plan de travail ديالنا مع l'illustration ديالنا. Comment faire؟ غادي نمشي ندير objet plan de travail ajusté aux limites de l'illustration. يعني le plan غادي ياخد لا طاي ديال ليماج ديالي. فوالا بحال هاد الشكل هكا. سي بون. دونك انا درت لاغرونديسمون ديال ليماج ديالي، وقديت لو بلان دو ترافاي على قد ليماج اللي انا كبرتها. داكور. دونك دابا هاد ليماج اون فا لا فيكسي مع لو فون بيردو عندي هنايا. غنوصل حتى لو فون بيردو وغنفيكسيها بكونترول 2. كونترول 2 بور لا فيكسي كوم سا الا كنت نطراسي عليها ما ديبلاصاش ليا.
et on va créer un autre plan de travail. Donc voilà, je clique sur l'outil plan de travail, ou tu cliques sur le nouveau plan de travail, ou tu as le plan de travail, il est juste à côté, comme ça. Alors tu cliques à la barre d'espace pour changer la main, on déplacer mon plan de travail ديالي بحال هادشكل هكا. Alors بالنسبة l'arrière plan اللي كاين عندي هاد لا bande en bleu ciel وهاد la bande وهاد le sol et le mur. Donc premièrement on tracer un rectangle على la partie supérieure اللي ملي هنايا بحال هكذا. Voilà. On inverse, ندير les couleurs par défaut, نحيد le fond. ملي تنحيد le fond تعطيني juste un contour, une forme فيها contour في le noir بحال هكذا. D'accord. ندير لها كونترول زد باش نردها بغيسها، وناخد لا بيبيت بور بيكي هاد لا كولور اللي عندي هنايا. داكور. ومن بعد غادي ندير الت بور دوبليكي هادي، و شيفت الت و شيفت، نحاول اجوستيها مع لو موديل ديالي، ونكبر هاد لو ريكتونغل دابا اللي درت حاليا حتى لهنا، ونانفيرسي لي كولور باش ناخد لا بيبيت من لا كولور ديال الموديل ديالي. عاوتاني ناخدو هاد لو ريكتونغل الفوقاني وندير الت ونجليسي ونزيد شيفت، تعطيني واحد لو مو انترسيكسيون، بمعنى رد قد مع لو بوين دانترسيكسيون ديال لا فورم اللي قبل منها. ونصغر شويه هاد لا فورم هادي هكذا، ونشوف لا ليميت فين غادي نوقف. فوالا دونك نزيد شويه باش تاجوستي معاها. عاوتاني لا ميم شوز، هاد لو ريكتونغل ندير الت و شيفت، فوالا لو مو انترسيكسيون، نجي لهنايا ونجليسي هذا حتى لتحت. فوالا انفيرسي لي كولور باش يعطيني لو فيد على الانتيريور، وناخد لا بيبيت. فوالا دابا غنسيليكسيوني هاد لي فورم ديالي كاملين ديال لاغيير بلون بهاد الطريقه هكذا، ندوز عليهم هكذا هما كلهم سيليكسيوني، وغادي نجليسيهم ونزيد شيفت. فوالا دونك اون فوا جو سوي ساتيسفي من لو طرافاي ديالي، تنسيليكسيونيهم وتنفيكسيهم كونترول 2. دابا غنمشيو نصيبو هاد لا مونطر ديالنا. فوالا لاحظتو انا داير كونترول ولا با ديسباس باش تعطيني لا لوب دون مانيير طومبورير، ولا كليكيت على الت تعطيني بور ديزومي. داكور. دونك تنحيت يدي من الت ونبقى بارك على كونترول ولا با ديسباس تعطيني لو زوم. هنايا غنمشي نكليكي على الفورما إليبس، ونجي لهنا بور تراسي دو سونتر، تنكليكي على شيفت و الت. هذا هو لو سونتر ديال لا مونطر ديالنا، شيفت و الت، و تنطراسي بحال هكذا حتى نوصل لا ليميت ديال هنايا ديال لو كادر لو سيركل بلون، و تنانفيرسي لي كولور، و تنزيد في لاطاي ديال لو كونتور ديالي. ولا لاحظتيو معايا لو كونتور ديالي نمشي ندير اون اوتر كولور باش كومسا يبان لكم. يعني بالنسبه لو كونتور ملي تندير تنزيد في ليبيسور ديالو تيعطيني ليبيسور من الانتيريور و ليكستيريور. لاحظوا معايا كاين هاد دو تري بلو اللي كاين هنايا. دونك اش غادي ندير هنايا؟ غنمشي نفتح لا باليت كونتور، افيشي لي زوبسيون ديالها، وهنا غندير بان لو كونتور ديالي هاد لا كولوراسيون جون بغيتها تكون فيغ ليكستيريور. هادي عرفتيو عطاتني فيغ ليكستيريور، وغنمشي نقص من لاطاي ديال الكونتور اولا باش نشوف من هذاك لو بلو، ونحاول نزيد هكذا. دونك واخا نزيد حتى ل 11. فوالا دابا بغيت افيشي لا ريغل باش نعرف لو سونتر ديالي لا ليميت ديالو فين جات.
Donc غندير CTRL R ونافيشي la règle ديالي pour faire glisser هادوك les repères اللي غنجيبهم في le centre ديال le cercle ديالي اللي هو هذا. فوالا نعاود نسيليكسيوني لو سيركل تيعطيني هاد لي بوين دونكاج باش ناجوستي معاهم لو روبير ديالي كوم سا بور لوكاليزي لو سونتر. فوالا دونك جو كوا لو سونتر ديالنا هو هذا. ونحاولوا لاحظتوا بان هنايا لي ميزور ديالي ما جاوش اكزاكت. نحاول اجوستي هاد لي روبير ديالي نزومي شويه باش نشوف لو روبير ديالي باش يجيني في لو سونتر ديال هذاك لو ريكتونغل. فوالا وهنا الي بيان سي بون. الوغ هاد لي روبير راه يمكن لهم يديبلاصاو ليا. دونك شنو غادي ندير؟ نحاول نسيليكسيونو بهاد الطريقه هكذا وندير عليهم بوطون دروا فيري لي روبير كوم سا ما يديبلاصاوش ليا هاد لي روبير هادو. اوكي دونك هنايا نمشي ناخدو لو ريكتونغل ديالنا بحال هكذا وغادي نطراسي لو ريكتونغل هذا من هذا الكوتي. فوالا وناخد لا بيبيت بور بيكي لا كولور ديال الموديل ديالنا. نقدر ندير اون اوتر كولوراسيون لا بغيت جوست بور فوار هذيك لا كولوراسيون. فوالا دو بريفيرابل نخليوها في اللون ديالها باش نمشيو نتبعو الموديل ديالنا. وهنايا غادي نمشي نكليك على لوتي روتاسيون هو هذا اوتي روتاسيون. وهنا غنكليك على الت ونجي هنا حتى لو سونتر بور بلاسي لو بيفو اي en même temps تافيشي ليا هاد لا بواط دو ديالوغ ديال لوتي روتاسيون. دونك غنجي لهنا وغادي نزيد ندير ابيرسي وغنزيد في لو دوغري ديال لونغل. فوالا بحال هكذا حتى اجوستيها مع لو موديل ديالي. الوغ بالنسبه لي انايا هاد لابارتي خصها تكون على 45 وهادي 90. دونك غنجي لهنا وغادي ندير افوار ان كوبي باش كومسا يخلي ليا هادي ويخلي ليا هاديك اللي كانت في الاول. دونك ملي تندير كوبي تيخلي ليا هادي وهادي. اي بور ريبيتي هاد لاكسيون تندير كونترول دي. فوالا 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 دونك هما لي زيليمون ديالي كلهم واجدين. بقى لينا هاد لي زيغويل اللي عندي هنايا. ناخد لو ريكتونغل افيك لي كوان اروندي هذا ونطراسي هاد ليغويل الاولانيه. انا لاحظتي راه تنزومي او ماكسيموم. فوالا ها هو الموديل ديالي بحال هكذا نزيد نطراسي. فوالا بحال هادشكل هكا داكوغ. وناخد لا بيبيت باش ناخد هاد اللون هذا اللي عندي في الموديل ديالي. ثانيا انا عاود نطراسي ان اوتر ريكتونغل افيك لي كوان اروندي بحال هادشكل هكا دابا ديسباس باش نشوف. فوالا اوكي. ومن بعد نمشي ناخد فورما اليبس باش يعطيني ان سيركل بارفي. شيفت ونديرو ان سيركل بارفي. الوغ لا كليكيت على لا بار ديسباس جوست باش نديبلاسي هاد لو سيركل ديالي. فوالا دونك جو كوا لا مونطر هي تسيبات. نمشي ناخد لا كولوراسيون ديال لو تراسي ديالي هذا لا بيبيت ناخد هاد اللون وندوزو الكونتور. وقلنا لا طاي ديال الكونتور ديالي غتكون 11 vers l'extérieur. Voilà. Et le fond هذا غيكون في لو بلون هاو. فوالا دونك هاد لا مونطر ديالنا هي كملناها. غادي نسيليكسيوني كلشي بهاد الطريقه هكذا
ونأسوسيهم بكونترول جي. هاد لاباليت كونتور غنردوها لبريستا كونترول جي من اسوسيتهم بكونترول جي. بغيت نكوليها في لو ميم اندروا فين كاينه في هاد لو بلان دو طرافاي. دونك شنو تندير هنايا؟ تندير كونترول اكس وتنعاود نكوليها بكونترول الت شيفت في تيكوليها في لو ميم اندروا فين كاينه عندي هنايا. دونك لا لاحظتي غتلقاهم لا سيليكسيونيتهم بجوج، غنلقاهم بجوج في نفس لومبلاسمون. دونك هنا تيكوليها ليا في لي دو بلان دو طرافاي. هنايا كاين عندي العربيه من يخرج لينا هاد لو ميساج ما نجيش وندير نو، سينو راه غادي يسد ليا لو فيشي بلا ما نسجل. دونك ندير انولي ندير هنايا فرونسي وتندير كونترول زد. اوكي. دونك هنايا بالنسبه لا مونطر ديالنا هي تراسيناها كيف قلنا. راه ملي نعاود جو في لا غوفير تلاحظوا معايا غنسيليكسيوني هاد لا مونطر اللي عندي هنايا وتندير نورمالمون شنو درت اوبجي، درت اديسيون كوبي كونترول اكس. ها هي تحيدت من عندي من هنا ومن بعد تندير اديسيون كولي دون تو لي بلان دو طرافاي اللي هي كونترول الت شيفت في تيكوليها لي هنايا وتيعاود يكولي عندي هنايا. دونك حنايا هادي اللي تزادت عندنا هنا اون فا لا سوبريمي. وهاد لي غوبير اللي عندي هنايا ما بقى عندي بهم غرض نديفرويهم ونسيليكسيونيهم بهاد الطريقه هكذا. فوالا. هاد لا فenêtre غناخد ان ريكتونغل. هنا هاد لو موديل تنطرسيوه باسكو الي اون فورما بيت ماب الي بيكسيليزي. لاحظوا معايا ملي تنزومي تيعطيني لا كاليتي ديال لو تراساج ديالنا ماشي زوينه وتيبداو يبانو ليا هادوك لي بيكسيل. سي بور سيت ريزون حنا تنعاودوه اون فورما فيكتوريال اي كوم سا لو تراسي ديالو تولي تيبان نيت. بحال دابا هنايا الساعه ديالنا حنايا لاحظتيو ملي تنزومي عليها تتبان شويه بيكسيليزي من هنا. الوغ الا مشينا لهداك لا مونطر اللي تراسينا اون فورما فيكتوريال هادي وزوميت عليها او ماكسيموم لاحظوا معايا كي تعطيني لي زيليمون ديالها ils sont bien en net. هذا هو لا ديفيرونس بين ايماج فيكتوريال و ايماج بيت ماب. لان الا جيت هاد لا مونطر اللي عندي هنايا تنعاود نقولها وزوميت عليها بحال الطريقه هكذا تيولي يبانو ليا لي زيليمون بيكسيليزي. اوكي. نمشيو نصايبو ديك لا فينيتر ديالنا سي فاسيل ماشي شي حاجه صعيبه. غنجي لهنا غناخد ان ريكتونغل ونطراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكذا داكوغ وندير لي كولور باغ ديفو اللي هو لو بلون. مي هاد لو بلون هو غطى ليا لو موديل ديالي غادي نمشي انفيرسي فيغ لو كونتور. اوكي. دونك تنانفيرسي فيغ لو كونتور ونجي لهنايا جو في فيغ لو بروميير ريكتونغل هذا نطراسي هاد لو ريكتونغل بحال هكذا ونبيكي لا كولور اون بلو سيال بحال هكذا وندير سيليكسيونيها وندير الت ونجليسيها ونزيد شيفت باش تمشي اليني معاها. فوالا. نعاود نسيليكسيونيهم بجوج تنكليك على شيفت ونكليك على هادي ونهبطها بالت بوغ افوار اون كوبي وشيفت باش نهبط اليني. فوالا. الوغ هنايا غنسيليكسيوني هادو كلهم وغادي نانفيرسي لو فون. الوغ هنايا ندير شيفت نحيد هادي داكوغ ونانفيرسي لا كولوراسيون من لو فون لو كونتور باش نطراسي هاد لي فورم ولا هاد لي بوند اللي عندي هنايا. غنحاول نطراسيهم بطريقه سهله. اولا غناخد
هنايا لو تراساج ديالي. نورمالمون يمكن نخدمها افيك بليزيور ميثود، مي حنا نخدموها لا ميثود لا بلو سامبل لا بلو فاسيل اللي هي لو تراساج افيك لا بلوم. ناخد لا بلوم، نجيو كليك، نقيس لو تراسي، فوالا، جو كليك، وي جو فيرم. وناخد لا بيبيت باش ناخد هاد اللون هنا، فوالا. وهنا ناخد تقريبا جو فيغ لا ميم شوز عندي هنايا، لأن هاد لالور ديال البلو سيال ناخد توجور لا بلوم. الوغ لا شت هادو غادي يأطاشاو ليا مع لا بلوم ديالي، نحاول نفيكسيهم، هادو كلهم نفيكسيهم كونترول دو، كونترول دو نفيكسيهم باش نطراسي أليز. كوم سا ناخد لا بلوم، جو كليك، الوغ فيكسيت هادوك لي ريكتونغل باش كوم سا ما يتأطاشاش ليا لا فورم ديالي معاهم. دونك هنا جو كليك، كليك، فوالا، جو فيرم، فوالا، سي بون. الوغ نجي لهنا وناخد لا بيبيت، كليكي بهاد اللون، كونترول نسيليكسيوني هاد لو تراسي لا بيبيت، كونترول نسيليكسيوني هاد لو تراسي لا بيبيت. الوغ بالنسبة لي أنا هنايا كملت لا فينيتر ديالي. لاحظوا معايا نليبيري كلشي عاوتاني كونترول ألت دو، ونعاود نفيكسي ليماج ديالي بهاد الطريقة هكدا، كونترول دو، ونسيليكسيوني لا فينيتر. شغنديرو كونترول إكس، وندير ليها كونترول ألت شيفت في، دونك ونجي لهنا نسوبريميها كومبليتومون من هاد الكوتي. الوغ هادو اللي درت انا هنايا نورمالمون راها كاملة، غير انايا لي كولور خبيتهم في قلب الكونتور. غنسيليكسيوني هادي انفيرسي هكذا، ونسيليكسيوني هاد البلو انفيرسي، وهذا تا هو انفيرسي، انفيرسي، انفيرسي. فوالا، ها لا فينيتر ديالنا كملناها. نمشيو نصيبو لو بيرو. الوغ لو بيرو تا هو من اسهل ما يكون. ناخد ان ريكتونغل، je trace mon rectangle comme ça et j'inverse la couleur pour voir l'intérieur comme ça, le fond. On clique sur la pipette. La même chose, ناخد le rectangle ولاحظوا معايا حتى نتحط فوق لو تراسي يبان لي لو مو تراسي، عاد نتراسي بحال هالشكل هكذا. فوالا، دونك بقى ليا هاد الرجيلات ديالها. ناخد ان ريكتونغل كوم سا ونهبط ونتقاد مع لا بارتي سوبيريور بحال هكذا ونهبط. فوالا، انفيرسي لي كولور فيغ لو كونتور. علاش؟ باش نشوف كيفاش غادي نديبلاسي هاد لي بوين دونكاج. دونك باش نديبلاسي هاد لي بوين فيغ لي بوين باش نقادهم مع ديك الرجيله، ناخد لا فليش بلونش ونسيليكسيوني هاد لو بوين، تنكليكي عليه كوم سا ونديبلاسيه بلي فليش ديريكسيونيل. فوالا، لا ميم شوز هاد لو بوين سيليكسيوني افيك لا فليش بلونش، تنكليكي على هاد لو بوين ونديبلاسيه تا هو. نحاول نرجع شويه. فوالا، بطبيعة الحال غادي انفيرسي لي كولور لا بغيت نديبلاسي، وغنمشي ندير نفس هاديك الرجيله اللي نفس اللون ديالها، الت وشيفت نحطها معاها. لا ميم شوز غادي نعاود نسيليكسيوني هادي وندير الت وشيفت مع هادي، ونانفيرسي لي كولور ونبيكي لا ميم كولور في الرجل هادي، وندير الت
وشيفت نمشي اليني معاه. فوالا دونك هاد لي فورم راهما سون ديتاشي كل وحده بوحديتها. واش غادي ندير انايا؟ غنمشي ناسوسيهم، غنسيليكسيوني كلشي. هاد لا فينيتر تنضل نحيدها، دونك حيدنا لا فينيتر. غنسيليكسيوني هاد لو بيرو وغندير ليه كونترول جي كوم كارسون، هو اسوسيي. كونترول اكس نصغر شويه باش نشوف، وباش يطلع في لو ميم امبلاسمون كونترول الت شيفت في. فوالا الوغ هاديك لاشيز لاحظتيو انا زوميت هنا بزاف. لاشيز ديالي ها هي دابا، هادي الا بغيت نديبلاسيها الا كليكيت غير على هاد الرجل راه تيتسيليكسيونا كلشي. كونترول زد باش نضرب ريستا ونديرو هاد الفوتو ديالنا، هاد لاشيز سي هادو تا هما نفيكسيهم كونترول دو، وهادو تا هما كونترول دو. الوغ بالنسبة لو بيرو هذا صيبناه، بقات لينا هاد لاشيز. غنمشي ناخد لو ريكتونغل افيك لي كوان اروندي ونطراسي لو ريكتونغل ديالي. الوغ لاحظتو معايا بان لي كوان اروندي جاوني صغار. الوغ لا فلاش ديريكسيوني فيغ لو هو تزيدني في لاروندي، وانا شاد بلا سوغي ونديبلاسي بلا بار ديسباس ونعاود اجوستي لاروندي ديالي بحال هادشكل هكا. بار ديسباس فوالا يمكن لي اجوستي لي بواني ديال لا فورم ديالي بحال هادشكل هكا. انفيرسي لي كولور ونبيكي لا كولور اللي عندي في الموديل ديالي. فوالا ناخدو ان اوتر ريكتونغل بور تراسي هاد لا فورم اللي عندي هنايا، ندير ليها هكذا. فوالا نبيكي لا كولور من الموديل ديالي بحال هكذا. نعاود نجي نتراسي لو ريكتونغل افيك لي كوا اروندي هذا. سي بون و جانفيرس نبيكي لا كولور من الموديل ديالي. بقات ليا هاديك الرجيله الوسطانيه هادي، دونك هادي راها متراسيه. سوبريمي هادي داكوغ. غنمشي ناخد ان ريكتونغل ونتراسي لو ريكتونغل من لهنا حتى لهنا. فوالا بحال هادشكل هكذا. انفيرسي لي كولور، وهنا غناخد لا فليش بلونش ونمشي نسيليكسيوني هاد لو بغا اللي من عندي من هنايا هذا. نسيليكسيوني هذا وناخد لوتي مودلاج، ها هو لوتي مودلاج بور كوربي هادي اللي عندي هنايا، ولا ميم شوز حتى لهادي. فوالا ومن بعد يمكن لي نسيليكسيوني وناخد لا بيبيت بور بيكي هاد لا كولور تتولي عندي هاد لا بوزيسيون مقاده مزيان. دونك من بعد ناخدو ان ريكتونغل افيك لي كوا اروندي ونتراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكا. اوكي دونك لا بار ديسباس باش نديبلاسي مون اوبجي. اوكي ومن بعد ناخدو لو ميم فورم ونديرو شيفت. فوالا فوالا وندير الت و شيفت باش نديبلاسيها ميم فورم. الوغ هنا كاضافه للمعلومات ديالكم، الا بغيت انا هادي مع هادي ما يبقاوش مفارقين هكذا، شتي لاحظتيو بغيت يوليو فورمه وحده. كومون فير؟ غنسيليكسيونيهم هكذا بلا ما نقيس هاد الفوقانيه، وغنمشي لهنايا وغادي يمكن ليا حتى هادي نفيزيونها معاهم، مي نشوفو هادو كيفاش غادي نديرو. لاحظتيو كاينين 3 فورم 1 2 3. غنمشي نكليكي على لوتي كونسيبتور دو فورم هذا،
اوتي كونسيبتور دو فورم. لاحظوا معايا بين نكون تندوز على لي فورم ديالي شو كيتيوليو بحال هكذا. دونك نجي لهنا انا بغيت هادي نفيزيونها مع هادي باش ما يوليوش 3 فورم، يوليو اون سول فورم. هادي تبرونشا مع هادي وهادي كذلك. نجي لهنا عاوتاني لا ميم شوز هكذا ونكليكي ونجليسي كوم سا، وهادي نكليكي ونجليسي كوم سا. احنا دابا تنطراسيو لو موديل اي اون ميم طون تنشوفو لي زوتي اترافيغ هاد الموديل ديالنا. ناخد لا فليش نوار ونسيليكسيوني هاد الفوتو ديالي بحال شكل هكذا، غندير كونترول اكس اي كونترول الت شيفت في. دونك يكوليه ليا في الميم اندروا. لاحظوا معايا راه جا فوق لو بيرو، ماشي مشكل، غنسيليكسيوني لو بيرو ديالي ليبريه اللي انا بان ليا فيكسيتو، كونترول الت 2 جو كليك على الاكستيريور، عاد نمشي نكليكي فوق البيرو ندير له بوطون دروا ديسبوزيسيون بروميي بلان. فوالا بحال الشكل هكا. فوالا وها لو طرافاي ديالي تيبان نت ما فيه حتى شي بيكسل. فوالا دونك هنايا بقى ليا نمشيو نديرو هاد الفيوز. هذا هاد الفيوز هو غادي نحاول نطراسيه افيك فورما إليبس بحال هكذا. فوالا لا بار ديسباس باش نديبلاسيو ونقاد. الوغ نانفيرسي لي كولور في الكونتور وناخد لا بيبيت باش نبيكي هاد لا كولور في الموديل ديالي. دابا انايا خصني نقطع او بيان نديفيزي هاد لو سيركل سور دو باش كومسا يبقى ليا جوست هاداك لو مورسو الفوقاني. الوغ كومون فيغ؟ غنجي لهنا وغناخد لا غوم وغادي هاد لا غوم غنردها فورم جيونت، غندير الت جو كليك اي جو غليس كومسا حتى نقادها مع لو بيرو. فوالا ونطلق. دونك تنلاحظوا بان هاد لو سيركل اللي خديتو شوف كيفاش تقطع في الموديل ديالي. اوكي دونك بقى ليا هادو اللي عندي هنايا، يمكن ليا افيك لا بلوم نطراسي عليهم. نجي لهنا جو كليك فوالا وندير في لي كولور في الكونتور جو كليك فوالا اي جو فيرم. فوالا الا كانوا دي بوين مقادينش غنمشي نسيليكسيوني هاد لو بوين نحاول اجوستيه شويه. فوالا هذا كذلك تا هو نحاول اجوستيه فيغ لو. فوالا دونك وناخد لا بيبيت بور بيكي هاد لا كولور هادي. اوكي بقى ليا هذاك لو سيركل، غادي نجي لهنا ناخد فورما إليبس ونطراسي لو سيركل ديالي كوم سا شيفت باش يعطينا سيركل بارفي، ونصغر شويه ولا بعض اسباس باش نديبلاسي. فوالا دونك هنايا قلنا نبيكيو هاد لا كولور هادي ندير لها ديسبوزيسيون برومي بلون. داكور وهاد لو سيركل ديالي نمشي ندير له هداك الكونتور، الكونتور ناخدو من هنا ونانفيرسي في الكونتور ونزيد في لاطاي ديال الكونتور. بون بزاف غنخليها غير هكذا مزيانه. وبالنسبه لو فون، لو فون نمشي ناخدو هداك لو بلو. الوغ هداك لو بلو اللي عندي هنايا وهذا غنجليسيه في الباليت نيونسي كوم سا باش نحتفظ بيه عندي هنايا. غنمشي ندير غير لي زانديسبونسابل كلاسيك. فوالا وهذا هاد لا كولوراسيون هي اللي بغيتها تكون في لو فون
فهي تكون عندي في لاباليت كولور هي هذه ونجلسيها في الباليت نونسي. اوكي دونك لا جيت لهنا وسيليكسيونيت هاد لو سيركل ديالي ندير لو فون بهاد لا كولوراسيون فوالا. الوغ دابا غنطراسي هادو بلا بلوم جوست دي كليك مكاينش لي طونجونت عندي هنايا برومي كليك نوض فوالا اي جو في مون طراسي كيف قلنا غناخد لا كولوراسيون الموديل ديالي وهذاك لو سيركل غنطراسي لو سيركل ديالي بحال هكدا لا بار ديسباس فوالا وناخد لا بيبيت باش ناخد لا كولور وبيان سور غننزل باردون غنديبلاسي هادشي كونترول 2 غنسيليكسيوني هاد لا فورم ديالي وندير لها ديسبوزيسيون برومي بلون دونك هادي غنسيليكسيوني هادو وناسوسيهم هكذا كونترول جي كوم غارسون وندير كونترول اكس اي كونترول الت شيفت في نشوفو كونترول الت شيفت في باش تتكولا في لو ميم اندروا فين عندنا لو موديل ديالنا اي كونترول 2 وهنا كذلك كونترول 2 ونسوبريمي هادشي اللي عندي زايد ما عندي بيهم مهارات هادشي كلشي زايد دوبليك مدوبل. بالنسبة لهاد لو بيرو غادي نطراسي ان ريكتونغل افيك لي كوان بوينتو عاد نقاد ليه لا طونجون ديالو. اولا نطراسيه بحال هالشكل هكذا داكور وناخد هاد لا كولاسيون ديالو بحال هكذا ونمشي ناجوستي لو موديل ديالي دونك غندير ليه شي كونتور عندي هنايا في الكري بحال هكذا وناخد لا فليش بلونش ونسيليكسيوني هاد لي دو بوين ونديبلاسيهم كوم سا عاوتاني لا ميم شوز هاد لي دو بوين نديبلاسيهم كوم سا وهاد لو بوين نديبلاسيه كوم سا فيغ لو بوا مي حنا بغينا هادو يجيوني بوينتو الوغ تنسيليكسيوني افيك لا فليش بلونش هاد لي بوين بهاد الطريقة هكذا اكونديسيون التحتاني يكون فيكسي هكذا ونجي لهنا وندير لا كورب ديالي بحال هالشكل هكذا نعاود نقص شوية فوالا اوكي ونانفيرسي نحيد هذا نانفيرسي لي كولور ونطراسي فورما إليبس ديالي في هاد الموديل هذا فوالا لا بيبيت وناخد هاد اللون ديالي ونسيليكسيوني كلشي هادي يمكن لي ناجوستي هذا بغيت فليش بلونش ونسيليكسيوني هاد لي بوين ونربطهم شوية هكا فوالا دابا غنسيليكسيوني كلشي وناسوسيهم كونترول جي وندير كونترول اكس اي كونترول الت شيفت في نمشي نشوفوها نلقاوها كولي عندي هنايا اوكي دونك مبقى لي الا انفيرسي هاد لي كولور هذا انفيرسي فيغ لو فون ولا ناخدو نبيكي في لا بيبيت
الوغ هذاك لو سيركل ديالي غام اسوسيي، دونك غنمشي نديسوسيي بوطون دروا، ديسوسيي لو سيركل ديالنا. قلنا غناخد لا بيبيت وناخد لا كولوراسيون د الموديل ديالنا. فوالا سي بون. الوغ بقى ليا هاد لو موبل الصغير. هنايا قلنا غناخد ان ريكتونغل ونطراسي لو ريكتونغل ديالي كوم سا، ونبيكي لا كولور من الموديل ديالي بحال هكذا، وندير الفوق هاد لا بوند ريكتونغولير اللي عندي هنايا. فوالا اي افيك لا كولوراسيون بلونش. دونك كيف قلنا نسيليكسيوني انفيرسي هادو الكونتور ونمشي ندير ان ريكتونغل بحال هكذا، ونبيكي لا كولوراسيون بحال هكذا وندوزها للكونتور، ونزيد في لاطاي الكونتور 2. ولا ميم شوز غندير الت، غنسيليكسيوني ندير الت ونغليسيها فيغ لو با، et CTRL D pour répéter l'action. Ok. Donc بقاو لي هاد لي سميتو لي بواني ديال هاد لي تيغوار. غناخد ان ريكتونغل بلون اي لا بيبيت على الشكل هكا. دونك كيف قلنا ندير الت شيفت ونجلس الموديل ديالي اي كونترول دي pour répéter même action. الوغ شنو غندير هنا دابا؟ غنسيليكسيوني كلشي وناسوسيهم بكونترول جي وندير كونترول اكس اي كونترول الت شيفت في. دونك ها هو جاب لي لو موديل ديالي، ما بقى لي الا نانفيرسي لا كولوراسيون، نديسوسي حيت اسوسيتهم، نخدم كل فورمه بوحدها على حده ندوزها للفوق بحال هكا هكا. الوغ بالنسبه لو غون موبل هذا اللي عندي هنايا، غنطراسي ان ريكتونغل بحال هالشكل، و جانفيرس لا كولوراسيون، ناخد لا بيبيت لا بغيت ناخد هاد اللون هذا اللي عندي هنايا جانفيرس. الوغ هذا غنخليه بهاد اللون ونمشي ندير لي ريكتونغل ديال هادو بالمارون. دونك قلنا لا بيبيت تعطيني هادو ونديبلاسي هادو بشيفت. الوغ هاد ليطاجير تتبان لي صغر من الموديل ديالي، دونك نحاول اجوستي هادي مع ليطاجير ديالها. وهادي الت وندوبليكا مع لوطخ اللي تحت منها اللي تتبان قدا في لا فورم. داكوغ. نجي لهنا ونسيليكسيونيهم اي كونترول اكس اي كونترول الت شيفت في. اوكي. دونك نسوبريمي هادشي كلو اللي عندي هنايا، ونجي لهنايا ونانفيرسي لا كولوراسيون لو فون الكونتور لو فون. بقاو لي هادوك لي بوكان نديرو غير شي وحدين فيهم، ما اون فا با لي فيغ توس. نجي لهنايا باغ اكزومبل غنبدا بهادو، لاحظتو معايا بان هادو لي زرق غناخد ان ريكتونغل اون بلو، بيكي لا كولور ديال البلو انفيرسيها للكونتور. غادي نمشي لهنا فوالا انفيرسيها للكونتور، ومن بعد نمشي ناخد ريكتونغل اورانج هاد الصغيورين
فوالا ونبيكي لا كولور في الموديل ديالي بحال هكذا وندير الت بو دوبليكي هادو الت عاوتاني لا ميم شوز عندي الت هنا و الت هنا و شيفت بطبيعة الحال اوكي بقاو ليا هاد لو كونتور اللي داير انايا غنمشي نقص لهم لاطاي ديالو باش كومسا يبان لي لو طرافاي اللي تندير انايا دونك بقات لي هاد لا فورم هادي نخليوه هكذا نشوف البوني ديالو اوكي دونك بقى لي هذا غندير ريكتونغل فيه لو فون لو كونتور فوالا غنبيكي لا كولور ديال لو فون اي لو كونتور ديالو بلو جون هذا فوالا ونقسم لاطاي ديال لو كونتور ديالو داكوغ دابا سكون فا فير سي غنسيليكسيوني هادشي كامل بلاتي غندير جو في دوبليكي هادو ناخد هذا هادو شويه فيهم شويه ديال الخدمه الت و شيفت داكوغ فوالا عاوتاني هادي نزومي شويه اجوستيها رابيدمون وندير الت و شيفت وهنا الت و شيفت ونكبرها معها باردون نجي لهنا فوالا الوغ هنا غنسيليكسيوني هاد لو بوكان هذا بهاد الطريقه هكذا داكوغ نحاول هنا نصيبو في هاد الكوت دونك قلنا تنافيرسي لا كولاسيون هكذا و تعطيني لو موديل ديالي هو واجد صافي وهذا من بعد لي زوط كلهم ما يبقى لي غير نبدل اللون بحال دابا هذا هاد البوكان راه كاين هنا ناسوسيه بعدا باش ما يتشتوش كونترول جي كون كاسون نجيبو عندي هنا دونك قلنا ها واحد هنا ندير الت واحد اخر هنا شيفت عاوتاني الت غنوض هنا و الت فوالا وهما نيتس يمكن لي نخدم بهم في لي زوطخ فورم كي بحال دابا باغ اكزومبل هنايا لا بغيت هادو نيت نخدم بهم بهذا غنسيليكسيوني هذا نجيبو لهنا بحال هكذا ونديسوسيه وناخد هذا وناخد لا بيبيت وناخد لا كولوراسيون ديال هاد الموديل ديالي بحال هكذا ومن بعد نسوبريمي هادو ونسيليكسيوني هادو ندير شيفت ندير الت و شيفت باغ اكزومبل نمشي نصغر هاد البوكان ديالي بحال هكا داكوغ ونعاود نسيليكسيونيهم كونترول جي ونجيب هادو عندي هنايا في الموديل ديالي داكوغ لا بغيت نجمعهم بحال هكا فوالا صافي وندوبليكيهم
Alt comme ça ou Shift. Ok, donc voilà أنا درت quelques modèles. هنايا بالنسبة للبوك لا ميم شوز بحال دابا هذا نقدر ندير له Alt وندير له لا روتاسيون هكذا و Shift. دونك ومن بعد نطراسيوهم فوالا ونكبرو على قد هاد البوك اللي عندي هنايا. ما غاديش ندير كلشي مي عاد تاخدو الفكرة كيفاش يمكن لكم توجدو هاد الموديل ديالكم بحال هادشكل هكا. فوالا المهم على الأقل عرفنا الفكرة كومون إل سو بريبار هاد لي بوكان بحال هادشكل هكذا. غنسيليكسيوني دابا كلشي وندير كونترول إكس وندير كونترول الت شيفت في كوم سا. تلاحظوا معايا بانهم تحطوا هاد لي بوكان. دونك نتوما استمروا في لو تراساج ديال لو موديل ديالكم على راحتكم وديروا العدد اللي بغيتيو ديال الكتوبه اللي تقدروا تصيبوهم. بالنسبه لهاد تقريبا هاد لو بول اللي عندي هنايا غنحاول ناخد شي واحد من عندي من لا بيبليوتيك. غنمشي في فينيتر كوم سا باش تعرفوا كاينه اون بتيت بيبليوتيك ديال إليستراتور. الوغ سامبول نمشيو لهنايا نبداو بهاد لا ديرنيير ونشوفو. الوغ كاينه هاد لا بلونط هادي ونزومي شويه ونصغرها في هاد لوندغوا بشيفت. فوالا سي بون حنا حطينا لا بلونط ديالنا ولا بغينا ندوبليكيوها يمكن لي ندير نديبلاسي هذا ندير الت ونجيب اون اوتر بحال هنايا. فوالا تنتمنى يكون عجبكم هاد الموديل ديالي. وانا هاد الموديل المهم عندي اننا نعرفوا لي زوتي باش خدمنا هاد لي فورم ديالنا بحال الشكل هكذا. دونك بحال اللي قلت لكم ان الموديل كان فورما بيت ماب وحولناه بفورما فيكتوريال كوم سا تولي لا كاليتي ديالو مزيانه حتى بوغ لامبرسيون. اوكي دونك ما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم وتنشكركم على حسن التتبع ديالكم وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وتكليكيو على لايك ولا كاين شي كومونتير خليوه لي في صندوق الوصف. وتنقول لكم تبارك الله عليكم وشكرا والى اللقاء في درس جديد ان شاء الله.